يا جماعة انا بقول لكم هلا بعد ما طلعت، بعد انا بقول لكم رح تطلع، رح تقول ميرسي وتمشي. بتشوفوا اذا ما صار هيك شيء. سمر وين اللي صار اختك؟ هي يلا ها بينت. بدك شي دكتور؟ شو قلت لكم انا؟ شو قلت لكم؟ خلاص؟ فيني خلص تمام، اخذنا بدنا اياه خلص. طيب فيني انا اصور ال contour كيف صاير وكل شيء ولا سر المهنة؟ لا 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 اللي صار اكيد في Photoshop بالقصة ولا لا؟ ابدا غير شكل كانه عامل شيء عن جد. وهال system جديد حبيتي؟ دكتور عن جد يعني اذا فينا نقول كان في شوية وجع من قبل ايه. و zero وجع دكتور عن جد بتحس حالك انك عامل. انا كثير انبسطت، stem cells وكل شيء عمل لي. اذا واحد عنده سهره ثاني يوم 3D دخله عادي بيعمل القصة وثاني يوم بيروح على السهرة وبيتمكن. لا هيدي new technique. فنحن هون عم نشجع السهر. يلا.